محكوم ظلم بشي دولة نجيبك إن شاء الله. هاي رسالة الدولة السورية، حتى لو كنت محكوم إعدام. منناشد الدولة السورية انها تتدخل بشأن الاطفال اللي موجودين في المانيا، حتى ما هو بس في المانيا، في كل الدول الاوروبية. في كتير اطفال اتاخدت ظلم من اهاليها ومشان تربيهم الدولة الالمانية. حتى في كتير عائلات انا بعرفهم حابين يرجعوا على سوريا، بس اطفالهم موجودين عند الحكومة الالمانية او عند الحكومات الاوروبية لحتى يربوهم ويكبروهم. يعني هذا الشيء كتير صعب اليوم، عائلة تقرر ترجع على سوريا واطفالها ما هي معهم، وما حدا اي فينا بيعملها، يعني يحط حدا حوله في هالموقف، ما حدا بيترك اولاده هون وبيرجع. فبنتمنى من الحكومة السورية، وبنتمنى من انه صوتنا يوصل لتتدخل الحكومة السورية في هذا الشأن وترجع هاي الأطفال لأهاليها، مشان اللي حابب يرجع على سوريا يرجع مع أطفاله، ما يرجع من دونهم. وبتمنى هذا المقطع يتشارك لحتى يوصل صوتنا للحكومة السورية.